Hey everyone! السلام عليكم ومرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير عاوتاني وبصحة مزيانة وكلشي هو داك وكلشي مزيان. عليك دوزنا the first lesson وعرفنا فيه gerund versus infinitive. عرفنا شنو هو gerund وقلنا عليه بلي راه هو noun والقاعدة ديالو هي the base form of the verb plus the ing. خدينا example ب plain. وشفنا الانفينيتيف وشفنا بتو تايبس ديالو شفنا تو انفينيتيف وشفنا زيرو انفينيتيف. قلنا على تو انفينيتيف اكزامبل ديالو قلنا to play و زيرو انفينيتيف only the base form of the verb اللي هي play. وعرفنا امتى يمكن لينا نستعملو الجيرند وامتى يمكن لينا نستعملو الانفينيتيف بتو تايبس ديالو. ودرنا في الاخر بارت اللي درنا فيه some sentences او لا expressions اللي يمكن لينا نستعملو فيهم the both يعني يا اما الجيرند او الانفينيتيف و it depends واش غيتبدل المعنى ولا لا. مانيش هادشي كامل غتلقاه في the first lesson اللي ما شافوش يمشي يتفرج فيه وغيطلع لكم هنا. Our today's lesson is going to be about the past perfect. في هذا الفيديو ان شاء الله ولا في هذا lesson غنعرفوا شنو هو the past perfect بالتو تايبس ديالو simple the past perfect simple او لا the past perfect continuous. غنشوفوا علاش كنستعملوا اصلا هاد the past perfect وغنعرفوا الفرق او ال difference ما بين the past perfect simple وما بين the past perfect continuous. ما نطولش عليكم نبداو بالفيديو ديالنا على بركة الله وكنتمنى تستافدوا. اول حاجه شنو هو هاد the past perfect. the past perfect هو tense بحال كاع chances يعني زمن كنصرفوا فيه بحال كاع الازمنه. القاعده ديالو كتنقسم على حساب الانواع ديالو. كاين the past perfect simple وكاين the past perfect continuous. the past perfect simple القاعده ديالو هي subject plus had the auxiliary had plus the verb in the past participle وكيتغير على حساب الفورم اللي نتا باغي تصرفوا فيه. حنا عارفين الفورمز كاين ثلاثه كاين affirmative كاين interrogative وكاين negative. affirmative عادي بحال كتصرف الفعل في العادي في الفورم ديالو العادي والinterrogative كتزيد عليه يعني كيكون فيه نفي كتزيد القاعده كتزيد على كيكون subject كيكون auxiliary had وكتزيد عليه not وكيبقى هو نيت plus the verb in the past participle. والinterrogative كتسبق الاوكسيلوري had كيولي هو الاول بعد كتبعو subject حيت كيكون هذا على شكل question. اوكي سو هذه هي القاعده the past perfect simple. ناخذ example مثلا ب I had studied هذه في affirmative. negative I had not studied وفي interrogative had I studied وكتبقى شي حاجه من بعد وكيكون question. المهم كلهم كيف شفتوا فيهم نقاط من بعد علاش حيت كيكون من بعد شي حاجه مهمه اللي خاصها تكون بعد. نرجعوا للقاعده ديال past perfect simple. قلنا بلي القاعده ديال past perfect simple هي subject plus had plus the verb in the past participle. هذه هي القاعده العامه ياك. شنو هو الفعل في الباست participle؟ حنا كيف كنعرفوا الفعل كينقسم جوج الانواع كاين regular وكاين irregular. هذا غتكونوا عرفتوه في simple past ولكن غنعاودوه ما كاين مشكل. كيف قلنا الفعل كينقسم جوج الانواع كاين regular وكاين irregular. regular هو فعل عادي يعني باش تحولوا يا اما simple past او الباست participle كتزيد عليه simply ed. example ديال هذا الفعل هو ask to ask. هذا الفعل في الانفينيتيف to ask ياك. باش تحولوا السيمبل باس اش غتزيد عليه ايدي غتولي asked. وباش تحول عاوتاني الباست بارتيسيبل غتبقى هي نيت ايدي غتولي عاوتاني asked. هذا بالنسبه regular verb. بالنسبه irregular verb ما كنزيدوش عليه ايدي وانما ما كاينش شي قاعده المهم كيتبدل كيكون شي كلمه كيولي كلمه اخرى المهم على حسب الفعل. example ديال هذا هو to go simple past ديالها هو went والباست participle ديالها هي gone. اوكي كيف قلت لك ما كاينش شي قاعده ستاندارد اللي غتقول لك امتى اللي كيفاش انت تصرف هاد او تحول هاد irregular verb من غير انك تحفظهم. المهم ما تخممش من هاد الناحيه. جمعت واحد 100 important verbs اللي هما 100 فعل مهم اللي كتستعملوا في حياتنا اليوميه كنداولوهم. اوكي يلا انجلش حتى الاخر نقول لكم فين غتلقاوهم ما irregular verbs. المهم
حتى من بعد ونكملوا دابا الدرس ديالنا. سو كيف قلنا القاعده ديال past perfect simple هي subject plus auxiliary had plus the verb in the past participle. خدينا example ديال I had studied وشي لعبه من بعد. اوكي هذا example ديال past perfect simple. القاعده ديال past perfect continuous كتبدل من واحد الناحيه، كيبقى السابجيكت هو نيت، كنزيدوا عليه عاوتاني الاوكسيلري هذا اللي مكيتحيدش، ولكن كنزيدوا عليه بين، وفي بلاصه الفيرب ان ذا باست بارتيسيبل كيولي الفيرب معاه لاين جي، وكيتبدل عاوتاني من نيجاتيف انتروغاتيف. النيجاتيف كنزيدوا نات مع اي هاد subject plus had plus not plus داكشي الكماله، وعندنا في الانتروغاتيف عاوتاني كنسبقوا الاوكسيلري هاد وكيكون بعدها subject حيت question of course. example ديال هذا هي I had been playing وشي حاجه عاوتاني من بعد. اوكي دابا عرفنا القاعده ديال past perfect simple وعرفنا القاعده ديال past perfect continue. المهم دابا نعرفوا علاش كنستعملوا هاد the past perfect. anyway we use the past perfect to talk about an action that had happened before another action happened. How it sounds. We use the past perfect to talk about an action that had happened before another action had happened. Before another action happened. Excuse me, هاد sentence. المهم كتعني باللي كنستعملوا the past perfect باش نهضروا على شي حدث اللي طرا قبل من حدث اخر، وهادشي كامل كيكون في الباست. كيفاش؟ دابا نفهموه. دابا حنا في حياتنا بصفه عامه in general شنو عندنا the past وعندنا the present وعندنا the future، عندنا الماضي وعندنا الحاضر وعندنا المستقبل. هاد the past perfect فين كيجي قبل من الباست، يعني شي حاجه قبل من الماضي. نفسروها بحاجه اخرى، فاش درنا examples ديال the past perfect simple و the past perfect continuous خلينا فراغ من بعد. علاش؟ حيت كيجي من بعد منه شي حاجه مهمه. هاد الحاجه المهمه هي chance ديال simple past. علاش كنديرو simple past؟ دابا حنا قلنا the past perfect كيجي قبل من past. the past perfect يعني هو الاكشن 1 والاكشن 2 هو simple past. action 1 هو the past perfect والاكشن 2 هو simple past. يعني كاين الحدث الاول وكاين الحدث الثاني. نفهموها باكزامبل. هذا الاكزامبل ضروري غتكونوا سمعتوه بزاف. المهم the train had left when Amin arrived to the station. The train had left when Amin arrived to the station. The train had left هذا هو الاكشن 1 ودرنا مع the past perfect، والاكشن 2 هو when Amin arrived to the station. Amin arrived to the station هو الاكشن 2 درنا معاه simple past. so كيف قلنا past perfect كيكون قبل من past يعني قبل من simple past، كيكون عندك action 1 وكيكون عندك action 2. يعني هاد the past perfect ميمكنش يجي بوحدو. علاش؟ حيت خاصو يكون action 1 وخاص يكون action 2 عادي يمكن لينا حنا نستعمل. اوكي تفهمنا؟ دابا واحد النوت، شي مرات كيكون عندنا مشكل باش نعرفوا فين هو الاكشن 1 وفين هو الاكشن 2. كيكونوا some expressions اللي يقدروا يعاونونا اولا ما نسميوش expressions نسميوهم clues. عندنا بحال مثلا before، عندنا after، وعندنا already، وعندنا just. before يعني اش كتعني؟ قبل. after يعني بعد، و already يعني ديجا شي حاجه طرات ديجا، و just يلا. كيفاش يلا؟ بحال مثلا كنتي كتهضر مع شي دري ولا شي واحد على صاحبك، كنتي كتهضر عليه على صاحبك، حتى صاحبك هو يبان اش كتقول لصاحبك؟ كتقول يلا كنهضر معاك مع الدري وجابك الله، يلا كنت كنهضر معاك تتبان. يلا هذيك يلا هي just. اوكي هادو كيعاونونا باش نعرفوا الاكشن 1 والاكشن 2. ناخذ example مثلا I went out with my friend after I had finished my homework. I went out to see a friend أولا I went out to see a friend after I had finished my homework. مشيت خرجت باش نشوف واحد الصديق ديالي من بعد ما ساليت الهومورك ديالي أو الواجب المنزلي. يعني فين هي الأكشن 1؟ هي الثانية هي I had finished my homework، والأكشن 2 هي I went out to see a friend.
وشكون اللي عاونا فينا باش نعرفوا الاكشن 1 والاكشن 2 هي after. الا ما كانش past perfect ولا ما كانش simple past غنعرفوا بالاكسبريشن. نشوفوا another example، وهاد المره غنخليو فراغ باش نتوما تعرفوا. مثلا ناخذ هاد الاكزامبل the movie between كاين gap وعندنا between brackets عندنا just وعندنا start وعندنا عاوتاني when I وكاين عندنا gap وعندنا between brackets the verb arrive وعندنا في الاخر to the cinema. So the movie ياك شي لعبة وكاين between brackets just start when I gap عاوتاني و between brackets arrive to the cinema. So شنو هو الحل؟ نعطيكم 10 seconds تفكروا فيه. Okay, so الحل ديالو هو the movie had just started when I arrived to the cinema. شنو هو الكلو اللي عاونا هنا؟ هو just. Okay, so كان الفيلم يلاه بدا فاش انا جيت للسينما. The movie had just started when I arrived to the cinema. So كيف قلنا الحاجة ما كتبدلش. الا كان عندك كلو مزيان ما كانش عندك، حاول انت تفهم السنتنس وتجيب واش عارفين هو الاكشن 1 والاكشن 2. الاكشن 1 كيكون مع the past perfect والاكشن 2 كيكون مع the simple. ودابا ندوزو لاخر بارت ديالنا هو the difference between the past perfect simple و the past perfect continuous. اولا امتى يمكن لينا نستعملو the past perfect simple وامتى يمكن لينا نستعملو the past perfect continuous. the past perfect simple هو الماضي التام و the past perfect continuous هو الماضي التام المستمر. اش كنعنيو بهاد القضيه؟ خدينا example قبيله ديال the train had left when Amin arrived to the station. المعنى ديالو هو the train had left يعني القطار مشى فحالو. when Amin arrived to the station القطار كان مشى فحالو وعاد أمين جا للمحطة. يعني الأكشن 1 هو the train had left وعاد جا الأكشن 2 اللي هو Amin arrived to the station. هنا درنا the past perfect simple علاش؟ حيت ماضي تام كان سالة طرا وسالة، فاش جا أمين كان القطار مشى فحالو صافي راه طرات شي حاجة في الباست. إلا خدينا example في the past perfect continuous مثلا Ahmed had been living in the USA before he moved to Morocco. Ahmed had been living in the USA before he moved to Morocco. أحمد كان عايش في اليو اس اي الولايات المتحدة الأمريكية، كان عايش فيها، كان ساكن تماك واحد المدة. يعني إلا كنتي ساكن أو لا عايش كتشد لك مدة طويلة. اوكي، وشنو اللي قطعو؟ هو تحول لموروكو when he moved to Morocco ما بقاش ساكن في اليو اس اي. يعني جا الاكشن 2 وقطع لينا الاكشن 1. كل ما طراس الاكشن 2 كان احمد يبقى عايش في اليو اس اي، ولكن بسبب داك الاكشن 2 اللي تحول لموروكو ما بقاش عايش في اليو اس اي. سو هذه كانت كونتينيوس وجا الاكشن 2 اللي هو سيمبل باس وقطعها. ناخذ another example ونيت مع هاد past perfect continuous اللي هو كيكون cause و effect بحال conditionals. مثلا I had been playing on Xbox for 3 hours so I became exhausted. I had been playing on Xbox for 3 hours so I became exhausted. الكوز هو انني او السبب هو انني كنت كنلعب في الاكس بوكس ل3 سوايع. بسبب داك اللعب ديال 3 سوايع انا عييت. I became exhausted. I became درنا simple past اللي هو الاكشن 2 اللي هو النتيجه. so درنا the past perfect continuous امتى غنستعملوه؟ فاش يكون عندنا cause و effect سبب ونتيجه، وفاش تكون عندنا شي حاجه continuous وغيجي الاكشن 2 وغيقطعها. و the past perfect simple كنديروه مع شي حاجه كانت في الباست طرات وسالات وعاد جا الاكشن 2. اوكي تفهمنا؟ سو هادو هما the differences وهادو امتى يمكن لينا نستعملو the past perfect simple وامتى يمكن لينا نستعملو the past perfect continuous. سو كريكاب اولا ك summary كخلاصه لهاد الدرس كامل. the past perfect simple القاعده ديالو هي subject plus had plus the verb in the past participle، وكتنوع على حساب affirmative negative interrogative negative كنزيدو not interrogative كيكون عندنا question يعني كنسبقو had auxiliary had على subject.
القاعده ديال past perfect continuous هي subject plus had plus been plus verb without ing وكيتنوع على حسب negative interrogative عاوتاني. قلنا the past perfect كصفه عامه كيتستعمل قبل من past، يعني past perfect هو الاكشن 1 و the simple past هو الاكشن 2، وكيتنوع على حساب واش the past perfect simple ولا the past perfect continuous. انت غتشوف امتى غتستعمل اي واحد فيهم. المهم انت كتلميذ في الباكالوريا ما كياخذوش لك بعين الاعتبار هاد الحاجه، زعما امتى يمكن تستعمل past perfect simple وامتى يمكن تستعمل past perfect continuous. كتبقى شي حاجه اكاديميك من بعد الباكالوريا، ولكن من الاحسن انت ملي عرفتي الصحيح استعمل الصحيح. هادشي اللي كاين. قلت لكم قبل بلي كاين واحد 100 important verbs، قلت لكم جا الاخرون فين غتلقاوهم. غتلقاهم في the first link in the description. 100 فعل مهم irregular، يعني simple past ديالهم the past participle 100 فعل. وغتلقاو في الاخر واحد الاكسرسايز ديال هاد the past perfect مع الحل ديالو حتى هو كاين في the first link in the description. هادشي اللي كاين. نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الدرس وعجبكم مزيان وبقيتوا غاديين معايا في هاد ستايل جديد ديال الشرح كيف قلنا facing the camera and explaining the lesson. anyway إلا استفدتوا من الدرس وعجبكم ما تنساوش تشير مع صحابكم، بارطاجيو مع صحابكم، شي لايك سبسكرايب، شي كومنت يكون زوين باش تشجعوني عاوتاني نكمل البارت اللي باقيين. anyway نتمنى تكونوا استفدتوا. الله يعاونكم. peace.